يا رب بعد 7 ايام يطلع الاربعين واحنا ما طالعين. شو نطلع؟ حبيبي راح اخذك، اكيد راح اخذك. على كيف؟ ايش فيك تصيح تصيح؟ انت غير مدني مالتي. القرآن اغار عليك والكاظم ما احبك، دير بالك على نفسك وصير سباعية. okay حبيبي؟ ادلت عليك الله اخويا بالحجر. اوه هم جاها الطرقعه السوداء هذه، هاي السالفة والغمه ما افتك من عندها. جمال امام الحسين ما اخذ النوية، تخرح وياك بس هالمرة عليك الله. نخابرك نخابرك فيما بعد، فيما بعد راح نخابرك. لا محتي صغار، خاف علي، شو عندك جاي وياني؟ انا ما احترمك وما اجيك. لا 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 حوراء ما تروحين مثل ما قالت عذراء. اخوي نحن هم خواتك ما تاخذنا جا بس عذراء تروح وياك. بنين بعد اذا تحكي هذا الحكي اموتش تموت، هي مرتي انت خوات صغار وما تروحن، يا طبعا جوا. لا والله ما انطبع، شو بيوم الحجة ما اخذتنا وياك، اليوم هاي من تاخذنا وياك ما تحكين بنين. الله يلا بس ناخذ مرتك، شنو هاي؟ ما نبقى وحدنا بالبيت والله تاخذونا وغصبا عليكم. يلا. Shit, damn, oh, shit, no, oh, hell no, oh, no, oh, shit, oh, no. اخويا بدلنا وتحضرنا، يلا امشي خل نروح. يلا عذراء نروح وياكم. عذراء عليك يلا خل نروح وياك. لا ما تروحن وياني. ناب تسمع كلام مرتك ونحن خواتك؟ امي دار تسمع كلام مرتك وامي دار دار مو دار. فك عيوني ولك فك عيوني. عسل شلونك؟ فورتنايتي لبابا جي، بابا جي، بابا جي لاكس بوكس سيريس اكس. بابا جي. شكو ماكو، شنو هاي السالفة اللي تقولي لي عليها بالانستغرام؟ باحد اكل وراك. شبيك؟ انا احبه. انا شلون تحبيه واخوانك اذا يدرون يقتلوك؟ هاكل قوتك؟ انا عودة بس ما ادري هو تبعي يخبر. يلا عود بعدين انا حاجيك على الانستغرام. هاي شلون تحكي وياي وتحب ولد خاف تريدني؟ هلا اروح اقول لاخوها. شلونك؟ احب احكي لكم عن نفسي، انا انسان كلش مكافح. لو ملوكه ابدا اقول لك شغله. قولي. هاي اختك غزل تحب واحد من المنطقة. ومن؟ دير بالك لا يضحك عليها. اختي غزل تحب واحد من المنطقة. اي والله دير بالك عليها، بس لا تقول لها انا قلت لك. ماشي ماشي روحي عنكرك. اللي مع الشهداء اللي معاه. خابرونك اي واحد. شو تريدون؟ انعال اريد راح اتقطع. يا هلا فقراء المذهب. عم انت ليش ما تاخذ فلوس؟ ما اريد. يعني ليش ما تريد؟ يا اخي خير وجاي نوزع للعالم. كيف انا ما اريد؟ طف الكاميرا. لا حجي كل شو لا تطفي الكاميرا، شنو اللي تريده؟